Message للمراة المستقلة ماديا ومعنويا، ما كنهضرش مع اللي مازال ما وصلتش لهاد المرحله. كطيح بزاف، شفت بزاف ديال العيالات اللي هي مستقلة من جميع الجوايه وكتلقى راسها مع واحد الراجل كتقول لك غادي نغيرو. شوفي، راكي تقدري تسيري دوله، تقدري تسيري un projet وهزه راسك وهزه، عرفتي، كتسيري العالم حداك، mais عمرك ما غادي تقدري تردي راجل شبه رجل من اسياد الرجال، jamais. بوخنونه راه غادي يبقى بوخنونه، وراجل راه سيد الرجال راه كيبقى سيد الرجال. هذيك راه لا، جوج ديال العلامات بعاد ديال هذوك اسياد الرجال وهذوك الرجال الزوينين والواعرين et tout ça. عمر ما غادي يقدر واحد تجي انت تقولي لي غادي نشري لك ال pack د الرجولة باش ترجع بحال هذا الراجل هكا، بحال هذا الشكل هكا، ولا في هاد المميزات اللي انت كتكوني كتقلبي عليهم. لان المراة المستقلة ماشي هي المراة اللي ماشي مستقله. المراة المستقلة كتكون عندها واحد الميزات في الشكل اللي كتقلب عليهم في الرجل، ماشي هي المراة الغير المستقله. Donc ال message اللي باغا نقول بخلاصه هو انك ما غاديش تقدري ترجلي واحد ماشي راجل. الرجولة كتجي من البزوله كما كنقولوا، راك تقويتي تعياه وغادي غير يدي لك الطاقة ديالك وغادي يمرضك وصافي، وتلقاي راسك كتحفري في شي حاجة اللي ما عندها ما غتلقاي والو. Donc خلي هذيك l'énergie ديالك وكارديها حتى تلقاي سيد الرجال. راح عليكم.